السحور اخر يوم رمضان المبارك، ان شاء الله ينعاد عليكم بصحة وسلامه، وينعاد عليكم لا فاقد ولا مفقودين، وان شاء الله رمضان الخير، والله يتقبل طاعاتكم وصيامكم، وكل عام وانتم بالف خير. عيد فطر مبارك. هنا نفس ما شفتوا فاصوليا والشوربه والتمن مالتنا، واكيد عندنا الباقله تكون موجودة بالسفره مالتنا، يعني رافقتنا من نص رمضان. وهنا عندنا اللحم الحمس، وشوفوا الاجواء اليوم ممطره واجواء مغيمه، والجو يعني مو كلش هواية حلو، لكن الجو خرافي حقيقة. وهنا السفرة مالتنا مخلي لكم اياها. عاد هسه اللي يريد يتابعنا على اليوتيوب يروح يدخل يوميات ابن القرية، يكتب راح تطلع قناة، يشترك بيها ويفعل الجرس، لان راح ننزل لكم هناك فيديوهات كلش هواية راح تستمتعون وياي. وضيفوني على الانستغرام، هذا المعرف قدامكم، حتى تشوفون ستورياتنا ويومياتنا اللي قاعد ننزلها. اكيد اني ما اقطع من التيك توك، لان هناك هواي شغلات راح تنزل اكثر ما هنا. تمام عيني، فاريد دعوه من يمكم.